سالو ميزامي، كنتمنى تكونوا بخير. امتحان كيف ما ديما كنلقى في لي كومونتير، يعني كنشوف اكثر حاجه نتوما طالبينها. بالنسبه للامتحان، قلتوا لي نخدم معكم يعني دروس شامله، يعني نجمع القواعد كاملين ديال التاسعه. دونك غادي ندير معكم هذاك الفيديو باش تراجعوا النيت حتى اللي مازال ما عندوش امتحان، ولا تراجعوا حتى المحلي، حيت نهار المحلي غادي تعاودوا الدروس كاملين من الاول ديال الدوره، ماشي غير في هذوك اخر دروس قريتوهم شهر 12 ولا واحد، وانما غادي تعاود كلشي. يعني نخليكم داك مراجعه شامله، ندير لكم الدروس كامله اللي غادي تكون في المحلي، ونخدموا امتحانات يعني محليه باش تزيدوا تضبطوا الامور اكثر. اما بالنسبه للدروس خليو لي الصفحه فين واصلين باش نعرف فين نتبع معكم ونكمل المراجعه. اصلا ما بقات حتى شي حاجه، الدروس الاخرين المهمين وفيهم امتحانات، ومهم ما علينا. دابا في هذا الامتحان هذا منها حتى اللي ما عارفش لا ليتر، ما عارفش بزاف الامور ديال لا ليتر لا ستركتور ديالها، غادي يعرفهم، حيت ماشي غير غادي نجاوب على الاسئله. حاولوا تركزوا معايا مزيان، ما غاديش نجاوب غير على الاسئله، غادا نشرح حتى لا ليتر. انا كنقرا وكنشرح وفي نفس الوقت غادا نجاوب، يعني حتى اللي ما فاهمش ديجا هاربالو شي حاجه ما شاداش غادي يشدها دابا ملي غادا نشرح لا ليتر، نقراها مزيان نشرحها لكم، عاد ندوزو للاسئله. دونك هنايا اول حاجه لا ليتر، اول حاجه كنبدا فيها نكتبها هي لو ليو ولا دات. دونك كندير انا المدينه اللي فيها هنا كيف ما كتشوفوا عندنا غابه، كندير فيرغول باش ندوز لا دات لو 10 ماي 2017، يعني كنعطي 10 ماي 2017 كنعطي التاريخ. كندوز ملي كنكتب اول حاجه كندوز لثاني حاجه، ديستيناتور. هنا كنكتب المرسل اللي كيكتب الرساله، يعني المرسل اللي كيكتب الرساله. هنا شنو عندنا؟ محمد العلام، ديريكتور دو كوليج امام غزالي، غابه ماروك. شنو كندير هنايا؟ كنعطي المعلومات كامله ديالو، يعني هو هاد ديال ديستيناتور وشنو الخدمه ديالو، فين جات هاد الخدمه في الكوليج غابه اين مدينه الدوله، يعني كنعطي هاد المعلومات كاملين. ديستيناتور وعنده سميه ديال اكسبيديتور، يعني الاستاذ يقدر يقول لك خرج لي الاكسبيديتور راه هو الديستيناتور، ويقدر يقول لك خرج لي ليميتور، ايميتور هو الديستيناتور. عندها ثلاثه تسميات، يعني المرسل اللي كيكتب الرساله، هو ثاني حاجه من بعد لا دات. من بعد كندوزو للديستيناتير، كنبقى غادا بهذا الترتيب. ديستيناتير يعني المرسل اليه اللي غادي توصلوا الرساله ديالي. شكون هو هذا؟ مسيو امين سليماني، غابه ماروك، يعني حنا مصيفطينها لامين سليماني، يعني كنكتب لا دات، مرسل اليه. كنزيد دابا اوبجي، يعني كنكتب موضوع الرساله. شنو هنا كيف ما كتشوفوا عندنا انفيتاسيون. يعني موضوع الرساله. ما يمكنش هو يجي يدخل يقرا هذا التكست كامل وما يعرفش علاش كيهضر، كنحدد له في الفوق اوبجي انفيتاسيون دعوه، وكندخل عاد كنبدا نشرح له هاد الانفيتاسيون ديالاش وعلاش وفوقاش اتسيتيرا. دونك مسيو هنا فورمول دابيل، هنا عباره نداء. كندوزو لعباره النداء صافي، هذه اخر حاجه. وكندخل كنبدا نكتب لو كور دو لا ليتر، كنبدا نكتب التكست ديالي. هاد النداء هذه في الاداره خص يكون فيها الاحترام، ما غاديش نكتب له شير مسيو عزيزي، ولكن كنكتب نيشان اما مسيو لو ديريكتور، مدام لا ديريكتريس. كاينين عندنا هاد الجوج هادو فيهم الاحترام. دابا ندوزو لو كور دو لا ليتر، نقراه نشرحو لكم باش ملي ندوزو الاسئله يجيونا ساهلين. دونك دابا نقراو فقره بفقره باش نمشيو هكا مرتبين ونعرفوا الفقره الاولى شنو فيها. هذه راه كتعلم منها حتى الانشاء، باش تعرف الانشاء ملي تبغي تكتب لا ليتر شنو هما المكونات ديالها. عاد نخدم معكم لا ليتر. Les élèves de la première année célébreront la 5e édition du festival de chant et de théâtre scolaire. هنا كيعطيونا التلاميذ ديال بروميير اني غادي يحتفلوا ب 5 يعني الدوره الخامسه ديال فيستيفال دو شون اي دو تياتر سكولير. يعني يلاه كيقول لنا شنو كاين. كي سوتياندغا اللي غادي يكون لو 10 جوان 2017، يعني كيقولنا لا دات فوقاش غادي يكون لا دات دو ليفينمون دون لا غروند سال، يعني المكان ديال ليفينمون دي كوليج، و لور والساعه ابارتير دو 9h دو ماتان. يعني الفقره الاولى كيقول لك كي اورغانيز، شكون منظم، التلاميذ ديال بروميير اني شنو منظمين، يعني شنو هو لوبجي. منظمين غادي يحتفلوا، يعني اورغانيزي ولا غادي يحتفلوا ب 5 اديسيون ديال الفيستيفال. ها معايا اش غادي تكون في التاريخ، نهار لا دات دو ليفينمون والساعه، المكان والساعه فين. دونك دابا ندوزو للفقره الثانيه، عطينا المعلومات، ندوزو دابا نشوفوا شنو المطلوب في الفقره الثانيه. À cette occasion, بهذه المناسبة, nous avons le plaisir de vous demander de bien vouloir nous honorer de votre présence. هنا شنو كندير بهذه المناسبة؟ أنا كنعرض عليك، يعني كنعرض عليه، يعني أنك تشرفني. nous honorer de votre présence، تشرفنا بالحضور ديالك. علاش؟ شنو هو هذه الفقرة هذه؟ شنو فيها؟ هذه سميتها في القاعدة dire ce que l'on attend de l'intervenant. قول شنو منتظر من الانترفونون، يعني هذاك المدعو اللي غادي يجي. ها هي كنقول له
pour encourager nos enfants. يعني كنعطيه شنو لو رول ديالو، هو غادي يجي شنو غادي يجي يدير، يعني واش غادي يشارك، واش غادي يقدم عرض. هي اللي كنكتب له بور باش encourager nos enfants، باش تشجع nos enfants et nous vous proposons وكنقترحوا عليك de participer bénévolement à la mise en place ou à la tenue des stands. دونك هنا كنعطيه لو رول ديالو شنو غادي يجي يدير هو. هذه هي الفقره الثانيه. الفقره الثانيه كنقول له شنو انا منتظره منك، شنو انت غادي تجي دير باش يعرف هو علاش غادي يجي. ندوزو دابا للفقره الثالثه. Nous serons ravis de vous compter parmi nous et vous prions de confirmer votre participation. اذا هذه الفقره هذه في القاعده سميتها يعني دوموند، تطلب منه لا كونفيرماسيون، دوموند لا كونفيرماسيون دو لا بارتيسيباسيون دو لانترفينون. كتطلب من الانترفينون يجي. اذا انت قلت له المعلومات كامله، ولكن دابا كتطلب منه يكونفيرمي ليك، ياكد ليك واش هو غادي يجي ولا ما غاديش يجي. دونك نكملو par le biais d'un mail au courrier suivant، يعني من خلال هذا الميل كتعطيه الميل اللي غادي يجاوبك فيه avant le 1er juin. يعني انت فوقاش داير هذا الشيء لو 10 جوان، انت كتقول له جاوبني قبل 10، جاوبني في 1. دونك الفقره الثالثه يعني كتطلب منه يكونفيرمي ليك بداك الجمل. اخر حاجه عندنا فورمule de politesse. Dans cette attente, je vous prie d'agréer monsieur l'assurance de mon profond respect. كتطلب منه هذاك الفورمول دو بوليتيس خصو يكون بحال هكا طويل وفيه الاحترام. تقبل مني سيدي المدير احر التعب، يعني ماشي كتقول له او ريفوار باي، يعني خصو يكون طويل بحال هكا وفيه الاحترام. هذه الاخرى سينياتور، يعني كيكتب هذاك الديستيناتور كيكتب سميتو وكنيتو. دونك ندوزو دابا لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون. شوفوا معايا هاد الطابلو. المعلومه اللي غادي نعطيكم على هاد الطابلو انه واخا ما تكونش عارف فرونسي تجاوب عليه. كيفاش غادي دير الطابلو هذا؟ الاسئله اللي كتجبدها منه كلها غير من لا ستركتور ديال لا لتر، ما كتوصلش للنص وكتقراه غير من الفوق. عامل المكان والزمان ومرسل اليه اوبجي انفيتاسيون، ما كتوصلش كاع لو تكست. الطابلو ديما يعني هاد الطابلو كيتحط في المحلي، انت كتجبد غير من الفوق. نبداو كتجربوا وتشوفوا. اول حاجه هنا اكسبيديتور، غنخرجوا ليكسبيديتور. شكون هو ليكسبيديتور؟ هو المرسل اللي كيكتب الرساله. هو ليميتور هو عنده ديستيناتور. احنا رجعنا ليه في لا لتر، هو هذا اللي كيكتب الرساله، هو اللي كتكون سميتو الفوق محمد علام. كنجي كنكتبها. شنو اللي حداه الخانه اللي حداه؟ ديستيناتور. نخرجوا شكون هو الديستيناتور، يعني هذا محمد علام اللي من مصيفط. دونك حنا رجعنا للنص لا لتر باش تشوفوا. هذا هو ديستيناتور مسيو امين سليماني، يعني شكون اللي مصيفط؟ الامين سليماني. بلا ما نكتبوا المعلومات غابه ماروك صافي شكون ديستيناتور سميتو. هنا لا دات اي ليو، يعني التاريخ والمكان. منين نجيبوه؟ من الفوق. يعني نتوما حنا باقيين كنخرجوه من الفوق، مازال ما وصلناش للتكست نقراو. دونك غابه لو دي ماي 2017. هنا لو تيب دو لا لتر. هنا لو تيب دو لا لتر ما غاديش عقلوا لو تيب ماشي اوبجي، لو تيب ماشي جونغ، تيب نوع الرساله. نوع الرساله عندنا جوج الانواع، رساله اداريه ورساله شخصيه. اذا هاد الرساله اللي انا كنصيفطها لفلان هذه شنو؟ هذه اداريه. يعني كاين اللي كيكتب جونغ وما كيعرفش شنو يكتب، ولا كيكتب انفيتاسيون. راه انفيتاسيون هي اللي دابا عندنا في لوبجي. اوبجي موضوع الرساله كنرجعوا ليه في لا لتر. شنو هو لوبجي اللي عندنا؟ هو هذا انفيتاسيون. اما تيب نوع هي اداريه، نوعها اداريه ادمينستراتيف ولا كونفونسيونيل. داكوغ. دونك دابا ندوزو للسؤال الثاني. او اين ايكون متى؟ السؤال عندكم فيه جوج ديال الاسئله. او يعني فين، وكون ليفينمون اورا ليو، هاد الحدث هذا، هاد العرض هادي فين وكون وفوقاش. اذا هنا دابا شنو كندخلوا دابا لا لتر. دابا غنوصلوا لا لتر، خصها لينا الطابلو. اذا غندخلوا لا لتر هي هذه اللي نهزوها. هذا هو لا دات. ملي كيفوتوا الطابلو اسئله كتولي خصك تدخل النص تقراه باش تخرج الاسئله. فين وفوقاش راه باينه في النص، تشوف اي رقم مكتوبه رقم 9 10 11 تاريخ راه باينه تكتبوا. السؤال الثالث قال لك سولي لا بون ريبونس. سيت لتر اي واش دوموند اوتوريزاسيون، واش موتيفاسيون، واش رونسينيمون، واش لتر دانفيتاسيون. هاد لا لتر هادي انفيتاسيون. دوزو دابا السؤال الرابع، حتى هو خصك تقرا النص باش تفهمو. حنا ديجا قرانا النص، يعني السؤال الرابع حتى هو خصنا نخدمو من النص. شنو قال لك؟ ريبون بار فري او فون. جاوب واش فغي ولا فون. نقراو هاد جوج جمل اللي عندنا ونشوفوا واش فغي ولا فون. دونك لا بروميير قال لك لو ديريكتور انفيت، يعني داك المرسل اللي كيكتب رساله قال لك انفيت مسيو سليماني، عرض على سليماني
ا بريزونتي ان اكسبوزي باش يقدم عرض سور لا بوليسيون. واش فري واش فو؟ باش نعرف نرجع للتكست. هاي شنو قال له؟ بور انكوراجي نو زونفون اي نو فو بروبوزون. ما قالوش كاع تقدم عرض على لا بوليسيون، هادشي ما عندوش علاقه كاع بلا بوليسيون، هادشي ديال التياتر والمسرح. اذا هذه هي لا جوستيفيكاسيون. هما ما قالوش لينا جوستيفي، ولكن هي باش نقول لكم بلي راه الجواب فو باش عرفناه فو. رجعوا لا ليتر. ها شنو قال له؟ قال له انت جاي تشجع لي زونفون ديالنا وتقترح بارتيسيب. اذا فو. شوفوا الثانيه. Monsieur Slimani confirmera sa participation par un mail ou directeur. قال لك واش هو ماني غيكونفيرمي البارتيسيباسيون ديالو؟ باش قال له عافاك كونفيرمي لينا. باش غيكونفيرمي؟ واش غيكونفيرمي بميل ديريكتور ولا بنمره التليفون ولا شنو؟ فغي غادي كونفيرمي بالميل. نشوفوا لا جوستيفيكاسيون باش نعرفوا راها فغي. دونك رجعنا لا لتر. ها هو الميل. غادي يجاوب باغ لو بيي دان ميل او كوريي سويفون. يعني الميل هذه لا جوستيفيكاسيون. اذا عندنا فغي. شوفوا دابا السؤال 5. قالك relève la formule de politesse utilisée par le directeur. نجبد الفورميل دو بوليتيس. فين كنلقاو فورميل دو بوليتيس؟ كنلقاوها في اخر حاجه ديال النص، هي هذه. دونك لا لتر ديالنا اخر حاجه كتكون هي هذه، هي فورميل دو بوليتيس. واخا ما تعرفش فرونسي اخر سطر ولا اخر جوج سطور كيكون فورميل دو بوليتيس. وهذا كملوا درت نقاط يعني صافي حتى تكملوا. ندوزو دابا لا لونغ. ندوزو دابا لونغ القواعد. شوفوا السؤال الاول شنو كيقول. بلاص لي زينونسي سويفون دون لو طابلو سي دوسو. عندنا لي زينونسي يعني هاد الجمل غادي نرتبوهم في الطابلو. الطابلو شنو فيه انفيتي، يعني نشوفوا الجمله اللي هي كنعرضوا بها نحطوها جيت انفيتي. وعندنا اكسبتي في الطابلو، يعني الجمله اللي كتعني فيها الموافقه، فيها وي داكور، نحطوها في جيت اكسبتي. ونشوفوا الجهه الثالثه في الخانه غوفوزي الرفض، الجمله اللي كتعني ليا الرفض نحطها في جهه الرفض. اذا نقراو الجمل ديالنا ونشوفوا اول جمله. دونك شوفوا الجمله الاولى. Je vous remercie pour cette invitation. كنشكرك على هاد الانفيتاسيون. مي ولكن جي ان رونديفو، عندي رونديفو. اذا شنو كتعني ليا هادي؟ واش انفيتي كنعرض بها على شي واحد، ولا كان اكسبتي، ولا كان ريفوزي؟ دونك هذه ريفوزي الرفض. علاش؟ حيت قلت له شكرا على الانفيتاسيون ولكن عندي رونديفو، اذا انا ما نجيش. اذا رفضت ملي قلت مي ولكن. اذا نحطوها في الخانه ديال ريفوزي. اذا نكتبوها في غوفيزيك. ما كملتش الجمله، نتوما كملوها يعني صافي نقاط كملوها باش ما نضيعش الوقت. فودرييفو اسيستي ا لا بييس كو نوتر كلاس جوورا. فودرييفو. اذا ملي كنقول انا فودرييفو اسيستي، واش بغيتي تحضر؟ هذه شنو؟ هذه انفيتي كنعرض على شي واحد، كنعرض عليه. هذا الطرز ديال انفيتي ريفوزي اكسبتي اللي قريتوه. نشوفوا الجمله الثالثه. وي سيغتانمون tu peux compter sur ma présence. تقدر تعول على الحضور ديالي. اذا انا ملي كنقول شي واحد وي سيغتانمون بكل تاكيد، اذا انا وافقت. وي راه موافقه، اذا نحطوها في جهه ديال اكسبتي. كتبوا الجمله كامله. انا راه كنبدا لكم البديه زعما هذيك كامله تكتبوها. انا امتحان كتبوا الجمله كامله. الاخرى اللي بقات لينا ديزولي جو سوي تري اوكي، انا مشغول. اذا شنو هذه؟ ديزولي راه باينه الرفض ريفوزي. دونك التمرين الثاني كومبليتي باغ، يعني غنملؤوا هذا الفراغ هذا باغ. شنو راه ما عطينا هادو اللي لتحت بين قوسين اونتر بارونتيز، عطينا باش نعمرو بوليتيس، لا بيرميسيون اذن، لتر دو دوموند دوتوريزاسيون رساله ديال طلب اذن، لا لتر كونفونسيونيل. اذا نبداو النص ديالنا ونشوفوا. دونك الاولى كنكتبوا دون اون لتر دو دوموند دوتوريزاسيون، في رساله ديال طلب اذن. اون دوموند او ديستيناتير، كنطلبوا من المرسل الي اللي هذاك اللي انا كنصيفط له. شنو كنطلب منه؟ كنطلب منه الاذن باينه. دونك اون دوموند لا بيرميسيون، لا بيرميسيون دو فير كيلكو شوز. كنطلب منه الاذن ندير شي حاجه. اون سويفون لا ستركتور دو، وكنتبع يعني كنحترم كنتبع شنو لا ستركتور ديال ديال لا لتر كونفونسيونيل. كنتبع ستركتور ديال رساله اداريه. اي اون سيكسبريمون، وكنعبروا افيك شنو بقات لينا بوليتيس، وكنعبروا باحترام. فو كنقولوا مسيو مدام فويي، يعني كنعبروا بالاحترام. دونك دابا نشوفوا السؤال 3 طابلو اللي عندنا اللي بزاف ما كيفهمش هاد الطابلو ديال سيتياسيون انونسي. حاولوا تركزوا معايا مزيان باش تفهموا شنو المطلوب. نبداو بالسيتياسيون هي الاولى باش تفهموا. هاد الجهه الاولى نبداو بالسيتياسيون، حيت الطابلو بعد المره كيكون مقلوب. كنكونوا بادين بالسيتياسيون هاد انونسي. سيتياسيون نشوفوا شنو المطلوب. هي كيعطيونا هاد الطابلو هذا على حسب الدرس اللي عندنا ديال دوموندي اكسبتي ريفوزي ولا انفيتي اكسبتي ريفوزي. عندكم جوج دروس. دونك هنا نقراو لا سيتياسيون الوضعيه ونشوفوا. ان فواياجور
demande مسافر demande طلب au chauffeur du car طلب من الشوفور ديال الكار l'autorisation طلب منه الإذن de monter un sac trop lourd باش يطلع واحد الساك ثقيل. يعني شنو هذا اين درس عندنا قالك voyageur demande طلب l'autorisation. اذا عندنا الدرس ديال demander accepter refuser. عندنا الدرس ديال الطلب الاذن ياك. هو هاد الفواياجور طلب منه طلب. اذا شنو غيقول ليه؟ قالك فلان طلب من الشيفور باش يطلع الساك. اذا شنو غيقول له باش يطلب منه؟ يعني خصنا نستعمل عباره ديال طلب اذن. غيقول له s'il vous plaît اسكو. يعني انت اللي بغيتي تطلب من الاستاذ تخرج تبدل البلاصه تمشي للطواليت شنو غتقول له؟ مسيو اسكو جو بو سورتير. ياك كتطلب منه الاذن باسكو. حتى دابا هو غيطلب منه الاذن باش يطلع الساك شنو يقول له؟ اسكو. يعني يقول له اسكو يعني انونسي هي الجواب. انونسي هو كيعطيك وضعيه وانت خصك تهضر. قال لك فلان قال اذا انونسي انت غتهضر. انت هو داك فلان اللي غيقول شنو غيقول. انت هو داك الفواياجور في انونسي غتحط راسك بلاصه الفواياجور شنو غتقول شنو غتطلب. شوفوا ليكزامبل s'il vous plaît est-ce que je peux monter ce sac. صافي قال لك فلان قال انت تقول. دابا شوفوا عندنا انونسي عندنا العكس. عندنا شي واحد قال جمله امشي انا نعطي عليها السياسيون. يعني انا نتخيل شكون اللي يكون قالها وشنو دار واش طلب واش وافق. نقراو بعد الجمله. مدام pourrais changer de place s'il vous plaît. مدام pourrais واش نقدر. pourrais هي اسكو. يعني انت كتطلب. انا راه دابا استاذه طلب منا شي تلميذ يبدل البلاصه. شنو قال ليها؟ مدام pourrais يعني لا فيرسون سوجي جو بو هي جو بو جو بوغي. واش نقدر نبدل البلاصه. دابا عندنا انونسي شي واحد هضر. انا شنو ندير دابا في السيتياسيون؟ غنتخيل شكون هذا اللي هضر وشنو قال شنو طلب شنو بغى. يعني غنقول مثلا اذا غيقول لها سيتياسيون واحد قال لها عافاك واش نبدل البلاصه. اذا سيتياسيون غنتخيل شكون هذا اللي قال عافاك. غيكون شي تلميذ باينه تلميذ. شنو قال عافاك يعني شنو طلب اذا غنكتبها ان élève demande l'autorisation pour changer sa place. طلب l'autorisation باش يبدل البلاصه ديالو. صافي هذه هي انونسي بحال هكا. مازال نزيد نخدم معكم هذا لو طابلو هذا بزاف حيت بزاف اللي كيدوخ فيه.